اعتقد مشكله كبيره ان يبقى في لاعب او اتنين بيفكروا في نفسهم اكتر ما بيفكروا في الفريق. Ja, wir hatten die erste Halbzeit ein bisschen Mühe ins Spiel zu kommen, Rhythmus zu finden, um schnelles Passspiel aufzuziehen. Das hätten wir ein bisschen schneller machen müssen, habe aber da natürlich auch Verständnis, weil wir natürlich jetzt auch in einer englischen Woche sind. Sind dann trotzdem in Führung gegangen, haben dann zweite Halbzeit versucht auf das zweite Tor auszusagen, wie wir dann, denke ich auch ein Tor, ein nötiges Tor. Wir kommen wieder zurück, schießen das zweite Tor, ich bringe Spieler rein, um das Spiel zu beruhigen, um noch Ballbesitz zu haben, aber wir rennen alle nach vorne und kriegen dann auch auf dem Eckball wieder in der Nachspielzeit ein Tor, das eigentlich völlig unnötig ist. Man braucht viel mehr Ruhe, viel mehr Ballbesitz und wichtig ist eigentlich immer das Team, aber der eine oder andere schaut leider für sich und das ist nicht gut. احنا بدأنا الشوط الأولاني خدنا وقت عشان نخش في المباراة، كان بناخد ريتم، قعدنا البساط بتاعتنا ما كانتش مظبوطة، الريتم بتاعنا ما كانش مظبوط، قعدنا وقت عقبال ما خدنا في المباراة ده. أنا متفهمه بسبب إن احنا طبعا بنلعب أسبوع إنجليزي، بنلعب كل يومين في حالة إرهاق وتعب، فعقبال ما دخلنا في الجيم خدنا وقت. جبنا جون، ده سهل لنا الأمور شوية. نزلنا الشوط الثاني بتعليمات إن احنا نلعب أسرع، إن احنا كنا بطيء جدا في الشوط الأولاني، التمرير بتاعنا كان بطيء. نزلنا بتعليمات اكتر ان احنا عايزين نجيب جول تاني بيبقى افضل، كان شكلنا احسن شويه الشوط التاني ولكن دخل فينا جول بدون اي داعي. بعد كده بدانا ان احنا نمسك كوره بنضغط جامد، جبنا جول وبعدين نزلت لعيبه في اخر 10 دقائق في المباراه عشان اهدي الريتم، وكان مديلهم تعليمات ان احنا نمسك كوره نهدي الريتم، ان احنا نكسب وقت. ولكن فجاه كده لقيت اللعيبه في الاخر بتجري كلها قدام وفي حاله سربعه وتسرع وكله ما بيجري قدام. فاتحسب علينا كورنر في الوقت اللي انا المفروض مدي تعليمات نحتفظ بالكوره وما نفقدش الكوره، بيتحسب علينا كورنر برضه نفس التسرع، يخش فينا جول برضه تاني بدون اي داعي في الوقت الضايع. اعتقد مشكله كبيره ان يبقى في لاعب او اتنين بيفكروا في نفسهم اكتر ما بيفكروا في الفريق.